انا خاي الكرغولي، عرفتي هاد الشركة شحال هزها الكرغولي؟ 700 اولا 600 عامل وعامله. انا شوف شلل عينك، انا ندور لك الكاميرا بشويش. انا هاد الشركات كاملين مدينة طنجه كتوجد في المغرب. وريني انت اش عندكم لداخل ونوريك انا شنو كاين. هادو غير شركات ديال قطاع النسيج مدينة طنجه. شو شحال من شركة، اكثر من 600 شركة، وكل شركة هازه 600 و 700 عامل. اما فلا طلعتك الفوقي زنايا والمغوغه وداك الشيء ديال هذا، بلا ما نقول لك شنو كاين اخاي. منطقة اصطناعيه، بلا ما نقول لك شنو كاين تما في منطقة اصطناعيه. تما كيتصنعوا الطائرات، الطوموبيلات، شي حاجة. اش غنقول لك اخاي ديالي، لا اله الا الله وصافي. من احسن بلا ما نبقى نصور لك هادشي هذا، راه شي نهار غادي يسكت لك القلب، سمعتي؟ شي نهار غادي نوريك شي حاجة يسكت لك القلب اخاي ديالي. من الاحسن بلا ما نبقى نصور لك هادشي هذا، راه شي صعيب بزاف خوتي. كل واحد يخلينا commentaire، تعليق، وحنا كنوريو غير الخدمة، ما كنوريوش شي حاجة ديال العيب. ما عندنا ما كنوريو بنادم عريان، ما كنوريو لا والو. الخدمة انا كنتحدى، انا نخرج كيفاش فيديو نوري الشركات في المغرب وانتم وريونا. كيقولوا المغرب ما كاينش الخدمة، موجودة الخدمة الحمد لله، كلشي موجود. يلا تحية لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.